خليه خلقوا للسمي، ما خلقوا لهذا العلوي. ذكرته جملة أم عصام. اليوم رح نرد طريقتنا على الخالي أم عصام. بسم الله بسم الله يلا. تتذكري وقتها قلتي لي بزماناته انه بس عندك طلب واحد، ايش كان بدك بالبيت؟ تلفزيون. وشو كمان؟ ودفاية. شو كمان؟ والله واللي بتتكلموا علي فيه. يلا روحي معي. هي كزرة إلك، تستاهلي انت. لك دخيل ربك، ها؟ كيفك؟ احكي لي عن وضعك. الحمد لله هيك وضعي، هذا هو منيح. شو صار عمرك؟ هلا طلعت ب 83. ما شاء الله بعدك صبية. اللهم صل على النبي. خالتو ام عصام، شو رايك بهالشاشه؟ تسلم ان شاء الله. حلوة ولا ما هي حلوة؟ حلوة، الله جعل ايامكم حلوة. طبعا هي مفكرة بس الشاشة، لسه في شغلات كتار، تعالوا معنا. قد إيه ما جيت عشت ما شفت هالشغلات. والله؟ لك جايين نركب لك الشاشة. أنا ممنونتك كثير. لا واجبنا ولو. أخي وجينا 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 جبنا العروس وجينا. يعطيك العافية. بسم الله، تفضل ام عصام، تفضل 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 تفضل. الله يبارك ويزيد. مو بس شاشة. بخير الله يبعث.